مالك؟ اش كديري؟ غادي نخرج نلعب في الزنقة. كيفاش غادا تلعبي ومع من تشاورتي تخرجي تلعبي؟ هو بابا راه عندي واحد الماتش مهم، انا هي الجول ديال الحمر معولين عليا. تبارك الله على بونو. لا بابا، انا بونيني. نيت راه خاصني نبونيك نيت. سيري فين تجلسي، ما كاينش خروج. لا بابا، راه عندنا البطولة وما كاينش حد يقدر يلعب من غيري. واش انت حمقى ولا شنو؟ واش كاينه شي بنت كتلعب كره؟ فين عمرك شي بنت كتخرج تلعب كره مع الدراري؟ اه، مالك بابا ما كتفرجش؟ البنات ولاو كيلعبوا الكره وكيوصلوا لادوار طلائعيه. ايوا سيري انتيا طلائعيه فوق داك السداري وسيري فين تجلسي تشدي الارض. بابا. اشنو؟ سمعيني سمعيني يا بنتي، الله يرضي عليك. دابا راه شتي راه البنات كيلعبوا مع البنيتات والوليدات كيلعبوا مع الوليدات. وهانت دابا انا سمعتك. يلا وسمعني دابا بابا. انا كنسمعك. كاينين الوليدات اللي ولاو كيلعبوا مع البنيتات. هذوك ماشي سوقنا فيهم حنايا، شغلهم هذاك، سوقهم هذاك. وبابا انا بعدا كاع ما كنتفاهم مع البنيتات. كيفاش ما كتفاهميش مع البنيتات؟ ياك داك النهار بوتينه نتفاتني. وعلاش نتفاتك؟ حيت انا نتفتها. وانت عارفه راسك شنو درتي؟ وهي غداتني. باش جبداتك؟ دابا انا كنت هزه داك بيركارون. داك الجديد، داك الماضي المقمقم هذاك اللي شريتي لي. اي عرفتو، زيدي. وزلق طاح ليا من يدي وجا لها في رجليها وقالت لك درتها لها بالعاني، تقبت لها رجليها. ويلا عباد الله، تقبتي البنت رجليها طاح لك من يديك. الحمد لله اللي ما داوناش للحبس. وهي علاش تتشكم بيا؟ شنو شكمات بك؟ ومشات عند الاستاذة وقالت لها انا ما درتش les devoirs، هي سوقها. اشنو devoirs هادو اللي ما درتيش؟ نهار مشيتي للعرس انت وماما بابا جيتو حتى 4 الصباح، بقيت كنتسناكم كنتسناكم كنتسناكم. كتسنينا نصوبوا معاك les devoirs؟ لا، كنتسناكم تجيبوا لي حقي ديال الحلوة والدجاج والتخميره وديك الجليده المحمره تتكون زوينة. ياك دابا انت همك غير هادشي و les devoirs؟ اينا devoir؟ كيفاش سيري بعدا مني، عطيني شي ساعة، سيري فين تجلسي الارض، ما كاينش اللعب. شوف بابا، الا وصل هادشي لعمي دبر راسك. شكون عمك؟ القج. شكون؟ عمي القج. شكون؟ راه انا غادي نوض نقجك، سميتو القجع، اش من القج؟ سيري فين تنعسي. الا قالت لك القج.